ازاي تعمل تأثير الووتر سبلاش او تأثير المية على الصور بتاعتك؟ هيبقى معاك صور ووتر سبلاش بالشكل ده، خلفية بيضة. هتفتح الصورة كنترول A، بعد كده كنترول C، هتيجي عند الصورة نفسها أو اللير وكمل ماسك، ألت على الماسك، كنترول V، بعد كده كنترول I، هتلغي التحديد بتاع كنترول D، وبعد كده تقف على الصورة بتاعتك هنا، تعمل كنترول وديليت، كنترول I، وبعد كده تروح ناقل الصورة بتاعتك للمكان اللي انت عايزه، تظهر معاك تأثير الووتر سبلاش زي ما انت عايز.